السلام عليكم شباب. موضوعنا اليوم حلقة جديدة من مكتب ميوزك الرماس، كراج بعقوبة المشتل، للحجز والاستفسار. العدة زفة، العدة طهور، اشياء المطلقة، كل شيء نشتغل احنا. مكتب ميوزك الرماس المشتل، انواع المطربين والفنانين. اليوم من مكتب ميوزك الرماس، اخواني واصدقائي، قلنا نسوي مقطع حتى نوصل لعالم الفن وكذا وهواي سوالف. اليوم استضافينا اخوي الفنان العراقي، اسمه صغير بس هو كبير، النجم العراقي الفنان حمزة الصغير. اهلا وسهلا بيك الغالي حمزاوي، تحياتنا لك. اشكرك حبيبي. وشرفتنا اليوم بمكتب ميوزك الرماس. الله يوديك حبيبي. مع العازف عتوس الحنين الكبير بإدارة المحل. حبيبي. مكتب ميوزك الرماس، وسام العازف، وسام رجي. اشكرك. العازف الكبير نوسه، تحياتنا له. نسمع شيء بسيط من اخونا الفنان حمزة الصغير، موال صغير. تدلل ابو علاوي. فدوى قلبك. مهما الزمن يندار غيرك ولا نختار، يا يابا يا يابا يا يابا، ولك راجع تكمل جرحك الأذاني. الله الله. تكمل جرحك، ولك تكمل جرحك الأذاني. اتريد اصيرا لعبه بيدك، والله اني ما اقول لك اني واني غايب، روح دور علي على واحد ثاني. حياك حياك حياك. اشكرك، تحياتنا لكم مكتب ميوزك الرماس، وشكرا للاستضافه. استضافينا اليوم حمزة الصغير الفنان الكبير، وانتظرونا في مقاطع اخرى واشياء جديدة. مكتب ميوزك الرماس للحجز والاستفسار والمعلومات، كراج بعقوبة. تحياتنا لكم الى هنا ننهي الحلقة لهذا اليوم. تحياتنا لكم وياني زين بطه وي وي وي، وشكرا.